عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجع لكم بفيديو جديد، وإن شاء الله بهذا الفيديو طبعا هذا الفيديو راح نسوي تحدي. هو مو تحدي، يعني يقول تجربة. شباب التجربة مثل ما شايفين، يعني هذا حار، ما لنا حار المهم، وهذا يعني حار، هو شكله ما حار بس من داخل حار. وهذا الشكل اوكي. اللي يسألني كيف، طبعا انا راح اسويه بخلاط وراح اكسره ويستوي نفس الطحين، فراح اكل الطحين ونشوف شو بصير. يعني انا بالهذا العنوان مكتوب يعني تجربة، ما انه تحدي او شيء، لا تجربة. انا جربت اول مرة اسوي هذا الشيء، معناته تجربة. فيلا المهم خلكم على المقطع. اوكي شباب، مثل ما شايفين هذا قدامكم، والله حار نفس الطحين. مرة والله مرة قسم بالله نفس الطحين. اوكي شباب، مثل ما شايفين رجعت لكم من جديد. الحين راح نجرب طحين. والله انه شكله ما يطمن. ادعولي انه ما يصير شيء. يا رحمن يا رحيم يا حي يا كريم. بسم الله. يعني اوكي شباب، مثل ما شايفين سويناه رجعت لكم. الحين راح ناكل اول لقمة، فيلا اول لقمة عادي. اللقمة الثانية حار. اوكي شباب، هنا وصلنا نهاية المقطع. ان شاء الله المقطع عجبكم، لا تنسوا اللايك والكومنت والاشتراك بالقناة. والحين نقدر نقولكم السلام عليكم.